ملأختي جنرال جنو مديد لمخن مندو نحنا كم سراويت زخون حاجة صعنا زي كنا نمسكم نعكم صعنا إننا مربط جزاهم نملسكم يبل أبتقرأي الرئيس زلوا تجمعات منفس معلي سلام بريتراز تتحزيهم مختل بريزيدنت جزيهم من محدار تقرأي أتو أماني لسفام بمصنات حزب تقرأي انت يتناس حزنة أفضل الجنسايدر سرعة بلتقنا حزون بموت تجارو يباج الله وانا دايركتور ودوت عن عالم دكتور تيدروس أدحنم شلمات حدنة أفريكا نيلسون مانديلا عسران حمشتن أفريكا يونيتي نيلسون مانديلا أورد عسران حمشتن تشلمم سلام بكل كرنعة عالم تركبوا تخطات مدبنا زيناتها تزعلت برست زينا فلمنا حزد ما نابزر زرام كناس قركم بوغن صلاتنا ناي بريتوريا لاكس ابقعو جيم اوفر تبايللو كوف زي بالكستة تفطيرو نحنا كم سراويت زخونا حاجة صعنا زي كنا نمسكم نعاكم صعنا إننا مربط جزاكم نملسكم إيبل جنرال جون مديد كابز حلفو تخطاتلت مجلس تبقيسنا نأمندو ناي صباح سفاتي بلنا أب تقرأي زرائي زلو تقامات من السلام وعلي بريتوريا تتحزيو مختل بريزيدنت جزيو من محدار تقرأي أتوماني لسفا وعلي بريتوريا بمفصم أب كبير تسقام زلو تمزابله هزيونا مربطو وحسن نتحليكم اللي تسقام بزلقنات كفتح مس منقست فيدرال بقربات كم زسرحو مختل بريزيدنت أماني لسفا يقلصو أب تقرأي زلو قبرت سنة تكالاتنا قبرون زموصو حزوون يغطلولن زلو سبقاو حاقا مسقان حزي زلو تدرارب تسقامات كبرتن استحلالخون بمخانم اتتغرب زلو حاجزن أبايتا زلو طلبن كمتاطنا يكالن يبلو تخوناتات نامنو وركم اللس مسل تمزابل تزلق مفتح رخيبو نام مربطهم كساب زملسو كلو كحجز دمت كخون دمات تصوعهم 4 مئة وتحراس مريت تقرأي أب تحت ورر تحيلتات كم زلو بمحبر مقبن كالت مسرتها وحاجزات طلو تتقمت سيفتينيت تمزابلتي تملست تمزابلتي هزو تحجز اليوم نبرتن كباب خلتنات ب3 مليون حزب مهلاو كوميشن أمرار حسقات حدقا تقرأي دكتور قبري هو تقبرز قابري قلتو نزوم تقامات المفتح فيدرال منقست عالم لخم حبر سبن كالو زملكتهم أكلات حلفناتهم قبهم كواتو دكتور قبري هو تكمز تصوع تقرأي تي في حبير اللوم أب مصنات حزب تقرأي انت يتناس حزنة أفزلو جنسايدر سرعة بلتقنا حزون بموت تقاري يباج الله أب مصنات حزب تقرأي انت يتناس حزنة أفزلو جنسايدر سرعة بلتقنا ناموتنا ناسنتنا نتلنا أون أي موتن حاسوت يلو زي مجلس أوتيوم مجلس إدارة البوصلين قواننتن أزيو مرحت تقرأي أدادازوم أرمنيتاتيوم نهزب تقرأي أساتي حموه كوميشن مرار حسقات حدقا إثيوبيا أو جزيو من محدار تقرأي استفلالو يتقامات سبعو حاجزات كم زلوه توساق دقف فيدرال منقس كم زليا حتو انت زغرب اللي نيرو بوغن زدل دقف نماو دلونة على النكبل قبل الحزب تقرأي توساق بدل حزل مجلس أوزي اللهم عما قوبة مزابل تحساز نزق ركو زيقاتات ملوع عمد سبعو حاجز إن أعراوكم مزئي يزولئت كوميشن بز مسارتون كم مسكرم كلتاشن 10 شمونتن كساب تحساس كلتاشن 10 شمونتن استمالئن زي تقارصن سبعو دقف مقبي نتوم تمزابلتي إنا قبر ممتوح أبريه اللوم እቲ ጸገም ኣብ ቀረብ ምግብ ጥራሕ ዘይኮነ ቀረብ ጸገም መድሓኒት ሰእናት ኣገልግሎት ሕክምና ጸገም ቀረብ ዝተማይ ዘለዎ ከም ዝኾነ እቶም ተመዛበልቲ ብተደጋጋሚ እናገለጹ ዝጸንሑ ምዃኖምን ብሓፈሻ ግን ጠለብ እቶም ተመዛበልቲ ውሕስንኦም ተሓልዩ ናብ መረበቶም ክምለሱ ምዃኑ ብተደጋጋሚ ክሕበር ጸኒሑ እዩ تكال سبعة حجز ودحورات منقسات ناب تقرأي كاب ميازة زحلف عامة جميرو 300 طرح أغربوت غير انتبل أمرا رح سقات إثيوبيا زول تكال دما ناب تقرأي استمالا أغربوت غير يكبل قبل علموت سدتنياتا تيباجو كم زلويو مغص التازر أو تقعات مخانو ونيم جزاء تقرأي كي تملسي كوميشن مخكر ناب تقرأي أتيو أجندا كب تفقيد له كم زلو يحبر مجلس الليتنانت جنرال تادسا أبدي سباب زنورت أني حتونيو نزز حبر مس كوميشنر مخكر تراخيبنا زلنا سقات قليسنا لهم تقرأي فتح تدلي تقرأي استمزابل هزب تقود هزبين كبابن زلو اللوكنوتات بمهلاو كم أون كالوت كللات زرزي مخانو حبيرنا بقصالي نايزة أجنداتا تقاريتو هزب كزوتي اللو خقبر تردادي نايبل ليتنانت جنرال تادسا وردم
ምስ ብሄራዊ ምክክር ኮሚሽን ኣብ ዝነበረ ልዝብ ኣብ ጽበባሕ ኩናት ዘላ ትግራይ ብዙሓት ጸገማት ከም ዘለዋ ናይ ፍትሒ ሓታትነት ከም ዝጠልብ ኣብ ትግራይ ዝግበር ዘተ ካብ ካልኦት ክልላት ብዝተፈለየ መልክዑ ክካየድ ከም ዘለዎ ተገይሩ ብሓባር ክስራሕ ኣብ መረዳዳእ ከም ዝተበጽሐ እውን ይሕብር ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ምክክር ኮሚሽን ኢትዮጵያ ኣብ ትግራይ ኣትዩ ኣጀንዳ ከተኣኻኽብ ተፈቒድዎ ከም ዘሎ እውን ሓቢሩ እዩ ናይ ትግራይ ግዛት ኣብ ዘይተመልሰሉ ተመዛበልቲ ፈቅዱ ኣብ ዝተበተንሉ ኣብ ሱዳን ዘለው ስደተኛታት ካብ መረበቶም ተሰዲዶም ኣብ ዘለውሉ ግዛት ትግራይ ኣብ ዝተወረረሉ እዋን ሕቶታት ትግራይ ኣብ ዘይተመለሰሉ ብመሰረት ሕገ መንግስቲ ኣካል ኢትዮጵያ ገና ኣብ ዘይኮናሉ ኣብ ፕሪቶሪያ ተንጠልጢልና ኣብ ዘለናሉ እዋን ምክክር ኮሚሽን ኣብ ትግራይ ከኣቱን ኣጀንዳ ከተኣኻኽብን ብኸመይ ተፈቒድዎ እንታይ ዓይነት ኣጀንዳ እዩ ሒዙ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ዘሎ ንዕቐት ኣዝዩ ዝገርም እዩ በዓል ዋና ዝወረዳ በቕሊን ኣድግ እውን ኣይተቐየርን ዝበሃል ቢል ልክዕዩ ህዝቢ ትግራይ ብዝተዋረደሉ መራሕቲ ተጠሊሙን ተዋሪዱን ኣሎ ዋና ዳይሬክተር ውድብ ጥዕና ዓለም ዶክተር ቴድሮስ አድሓኖም ሽልማት ሓድነት ኣፍሪካ ኔልሰን ማንዴላ 2025 ኣፍሪካ ዩኒቲ ኔልሰን ማንዴላ ኣዋርድ 2025 ተሸሊሞም ዋና ዳይሬክተር ውድብ ጥዕና ዓለም ዶክተር ቴድሮስ አድሓኖም ገብረየሱስ ኣብ ኣፍሪካን ኣብ መላእ ዓለምን ጥዕና ከም መሰረታዊ ሰብኣዊ መሰልምን ስፍሕፋሕን ዘራእይዎ ብሉፅ መሪሕነት ዘበርከትዎ ኣስተዋፅኦን ሽልማት ሓድነት ኣፍሪካ ኔልሰን ማንዴላ ኣፍሪካ ዩኒቲ ኔልሰን ማንዴላ ኣዋርድ ተበርኪቱሎም ዶክተር ቴድሮስ ነቲ ሽልማት ዝተቐበልዎ ብሽም ኣብ ኣፍሪካን ኣብ መላእ ዓለምን ዝርከቡ መሳርሕቶም ውድብ ጥዕና ዓለም ወኪሎም ምዃኖም ዝሓበሩ ኮይኖም ጥዕና መሰረታዊ ሰብኣዊ መሰል እምበር ናይ ውሕዳት ፍሉይ መሰል ክኸውን ከም ዘይብሉ ንኹሉ ክባፃሕ ከም ዘለዎን ድማ ገሊፆም ዶክተር ቴድሮስ ብተወሳኺ እዚ ሽልማት ንዝተበርከተሎም ካልኦት ፅዑን ተፈጠርትን ኳዕ ደስ በለኩም ብምባል ሰናይ ትምኒቶም ገሊፆም እዮም ምስ ዶክተር ቴድሮስ አድሓኖም በቲ ትካል ሽልማት ዝተበርከተሎም ፅዑን ተፈጠርቲ ውሽጢ ተሸላሚ ኖቤል ሰላምን ቀዳመይቲ ጓል ኣንስተይቲ ፕሬዚደንት ሌበርያን ኤለን ጆንሰን ሰርሊፍ ፍሉጥ ኣሜሪካዊ ፖለቲካዊ ዲፕሎማት መራሒ ሰብኣዊ ኣምባሳደር ኣንድሪው ያንግ ነበር ኣምባሳደር ኣሜሪካ ፍሉይ ልኡኽ ትካል ሰላም ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ኣምባሳደር ጆን ካርሰን ይርከቦም ባርከስ ክቡራት ተኸታተልቲ መደብና ዜናታት ዝዕለት ኣብዚ ከንቢትና ስሰናይ ንዓኹም ሰላም ንዓኸ ትግራይ